السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديدة وحصة جديدة. نتمنى انكم تكونوا بخير بحال ديما، ونتمنى لكم نهاركم يكون مبروك ان شاء الله. إذن اليوم عندنا الصفحة 113 113 وهي حصة ديال لا كومونيكاسيون. دخلنا لونيتي ديال لي بروفيسيون، يعني المهن والحرف. دونك عندنا هنا لا كومونيكاسيون يعني ديال الحوار والحوار الشفهي. هنا كيكونوا اغلب الاحيان في هذه الحصص التلاميذ كيهضروا بزاف اوغالمون، يعني باش كيتعلموا انهم يصوبوا لي فراز شفويا. اذا ان شاء الله افون ليكوت، يعني لي كيسيون ديال افون ليكوت، الاسئله ديال قبل ما كنسمعوا الحوار، وهادو الاسئله ديال من بعد ما تنسمعوا الحوار. Que sont les personnages? Que font-ils? يعني où sont les personnages؟ فين كاينين هاد لي بيرسوناج؟ لي بيرسوناج هما الشخصيات اولا الناس اللي تيبانوا لنا في الصوره. فين كاينين؟ شنو سميت هاد البلاصه هادي؟ et que font-ils؟ يعني ماذا يفعلون؟ que vois-tu sur la table؟ sur la table. فوالا لا تابل. اشنو تيبان لكم فوق هاد لا تابل اللي عرفتوها؟ ماشي بالضروره خصكم تقلبوا على كل شيء، اللي عرفتوها. quels sont les vêtements déjà كوزيو؟ يعني شنو هما الملابس اللي ديجا مخيطه، ديجا جاهزه ومخيطه ومقاده وواقفين. غتسميوهم شنو هادي وهادي وهادو. صافي فوالا هما. انا مع الا درتو محاوله نديرو معايا هنا لا كوريكسيون. دونك les personnages sont dans une boutique. Les enfants discutent et le tailleur prend les mesures. دونك لي بيرسوناج سون دون اون بوتيك، يعني هاد الشخصيات كاينين في واحد المحل، البوتيك تنقولها حتى بالدارجه كنقولوا البوتيك، المحل ولا المتجر. لي زونفون ديسكوت يعني الاطفال تيهضروا يتحدثون. اي لو تايور برون لي ميزور، والخياط شنو كان كيدير؟ اش تيدير هنايا؟ برون لي ميزور يعني كياخذ العبارات، ياخذ القياسات. دوزيام كيسيون، كو فواتو سور لا تابل؟ Donc, je vois sur la table وكتقول داكشي اللي عرفتي. Je vois sur la table وكنقول مثلا des ciseaux du fil، مثلا ciseaux دي في داكشي اللي عرفتي غتكتبوا. انا مثلا كتبت لكم هنا غير دي سيزو. دي سيزو هو المقص، دي فيل هو الخيط. 3 quels sont les vêtements déjà cousus؟ يعني الملابس اللي مخيطه معلقه تمايا. اذا des pantalons، une robe، un gilet. Voilà. هاو une robe، un gilet، des pantalons. كما تنقول لكم ديما هاد لي كيسيون هادو اللي هنا تيكونوا قبل من ما تنسمعوا لو ديالوغ وكنزيدوا معلومات اخرين. دابا بحال ديما غادي نقول لكم لو ديالوغ كله بالفرنسيه، تبعوا معايا وبقاو عاودوا معايا، من بعد غادي نشرحوا لكم بالعربيه باش تفهموه. داكوغ يلا بدينا. دونك كاينه امينه et Ali. Amina et Ali. Ali, nous sommes dans la boutique de mon oncle Ahmed. Ali, nous sommes dans la boutique de mon oncle Ahmed. Bonjour, oncle Ahmed. Bonjour, oncle Ahmed. Bonjour, les enfants. Bonjour, les enfants. Mon oncle est tailleur. Mon oncle est tailleur. Elle coud des vêtements. Elle coud des vêtements de femmes, d'hommes et pour enfants. Mon oncle est tailleur. Elle coud des vêtements de femmes, d'hommes et pour enfants. Sa boutique n'est pas très grande. Sa boutique n'est pas très grande. Sa boutique n'est pas très grande. Mais on y trouve tout le matériel nécessaire pour coudre. Mais on y trouve tout le matériel nécessaire pour coudre. Il y a une machine à coudre, des tissus de toutes les couleurs. Mais on y trouve tout le matériel nécessaire
pour coudre. Il y a une machine à coudre, des tissus de toutes les couleurs. Regarde, il y a beaucoup de choses sur cette table. Regarde, il y a beaucoup de choses sur cette table. Regarde, il y a beaucoup de choses sur cette table. Oui, il y a des ciseaux, un mètre-ruban, des fils, des épingles, des aiguilles, un fer à repasser. Là-bas, il y a des vêtements déjà cousus, un gilet, deux pantalons et une robe. Ton oncle fait un grand travail. Ton oncle fait un grand travail. Oui, elle aime bien son travail. Oui, elle aime bien son travail. C'est un bon tailleur. دونك هذا هو لو ديالوج. غادي نعاودو لكم باش نشرحو لكم بالعربية وتعرفوا شنو كتقراو. علي, nous sommes dans la boutique de mon oncle أحمد. أمينة تتهضر مع علي قالت له حنا دابا كاينين في المحل ديال عمي أحمد. بونجور أونكل أحمد. هادي عرفتوها. حتى تسلم على عمها. بونجور أونكل أحمد. تا هو لونكل أحمد جاوبهم قال لهم بونجور لي زونفون. يعني مرحبا بكم الدراري عندي. مون اونكل اي طيور. طيور هو الخياط. قالت له عمي خياط. الكو دي فيتمون. يخيطو. الكو تيخيط. دي فيتمون. لي فيتمون هما الملابس. يعني تيخيط الملابس. دو فام. دام. اي بور انفون. يعني ديال النساء ديال العيالات. فام هما العيالات. دام الرجال. اي بور انفون. انفون هما الاطفال. يعني هو تيخيط الملابس ديال النساء والرجال والاطفال. Sa boutique n'est pas très grande. قال لها علي قال لها يعني المحل ديالو مش كبير بزاف. n'est pas très grande. Mais on y trouve tout le matériel nécessaire pour coudre. يعني ولكن تلقاو كاع الماتريال زعما الادوات اللي كنحتاجو في الخياطه. il y a une machine à coudre, des tissus de toutes les couleurs. كاين هنا ماشين كودر. يعني هي هذه ماشين كودر هي ماكينه ديال الخياطه. لي تيسو دو توت لي كولور هما هادو زعما والاثواب من جميع الالوان. Regarde, il y a beaucoup de choses sur cette table. يعني قال لها انظري هناك يعني عدة أشياء فوق هذه الطاولة. كاينين بزاف د الحوايج فوق هاد الطبلة. لا طابل هي طبلة. طاولة. هي هذيك. وي il y a des ciseaux. les ciseaux هو المقص. un mètre ruban. دي فيل. متر غيبون هو هذا داك المترو باش تيعبر الخياط. داك كيتسمى شريط. متر باش تيعبر الخياط هو تيتسمى ان متر غوبون. دي فيل زعما الخيوطه. الخيوط باش تيخيط. دي بانجل. دي زيغوي. دي زيغوي. قراو مزيان هادي. دي زيغوي هادو لي باري ودوك الفنيتات. دابا قبل ما تيخيط الخياط تيكون داير شي فنيتات كيبدا يجمع بهم الثوب هما لي زيغوي. ان فير روباسي هي هادي ميكوات مصلوح. هي شتو لي زيغوي هما هادو راه كيكون دايرهم في يديه وكيبدا يتكهم في الثوب كيبغي يجمعو. ثم لابا il y a des vêtements déjà cousus. هنا يعني هناك لابا. المعنى ديال لابا تبدو الى بعدا بيتو تستعملوها شي فخاص شي نهار. لابا هي وهناك. لابا هناك
يعني دي فيتمون ديجا كوزي، يعني ملابس ديجا مخيطة. ان جيلي، فوالا ها هو. دو بونطالون، هنا كاينه واحد الاس. هنا كاينه واحد اس، لانه دو بونطالون بلوريال راه خصني هنا واحد اس. يلاه رديت ليها البال. دو بونطالون، المهم دو بونطالون يعني هاد الزوج. لي بونطالون هما السراويل، اي اون غوب، واحد الفستان. نتمنى تكون يعني كنشرح لكم باش تفهموا داكشي اللي تتقراو وداكشي اللي كتحفظوا. طون اونكل في ان غران ترافاي، في ان غران ترافاي يعني عمك يقوم بعمل يعني كبير، ولا عمل جيد، ولا مجهود كبير. ليه زعما عمك تيخدم مزيان؟ قالت له وي elle aime bien son travail. وي زعما عمي تيبغي لو ترافاي، تيبغي الخدمه ديالو. سي ان بون طايور، يعني هو واحد الخياط جيد. عمي خياط جيد. كتشكر عمها. دونك صافي هنايا تسالى الحوار. نتمنى انكم تكونوا تبعتوا معايا ملي كنت كنقرا بالفرنسيه. عاودوا داك المقطع الا بغيتوا تحفظوا، الا ما كانش اللي تيحفظ معاكم عاودوا معايا داك المقطع، غير شويه بشويه غتحفظوه. راه عندكم على سيمانه، على طول السيمانه. وشني اخر، والشيء الاخر اللي شرحت لكم بالدارجه بالعربيه، راه كاين اللي ما تيبغيش تيقول لي لا استاذ مابقاش هضري بالدارجه. انا راه هادشي تنديرو على وديت الامهات يفهموا، الاباء ولا الناس اللي تتبغي تشرح لوليداتها ولا لخوتها، لانه كاينين بزاف ديال البنات والدراري اللي تنعرف تيقول لك اودي حنا ما كرهناش غير نفهموا شنو تيقراو، باش حتى حنايا ملي يكونوا تيسولونا نفهموا شنو نقولوا لهم. وديك الساعه نتوما بغيتو تعاودوا لهم داكشي باللغه العربيه مزيان، بغيتو تعاودوا بالفرنسيه، لانه حتى نتوما كتدخلوا في التعلم وتدخلوا في التربيه. داك هذا هو المقصودي من هذا الشيء كله، انه حتى يتفهم. لانه بعض المرات تيخرجوا الوليدات من القسم انت هضرتي معاه بالفرنسيه كلها ولا بالعربيه الفصحى، ولكن هو ما فاهمش، يعني ما حتى شي حاجه ما درناها. على الاقل بعدا في الدار يكون في القسم احنا غادي نمشيو كما يجب، ولكن على برات الدار راه كنحاولوا يفهموا باش ما كان. مهم فين وصلنا؟ باش نكثر عليكم هضره. دونك ابخي ليكوت، يعني من بعد ما سمعنا ليكوت، يعني من بعد ما سمعنا الحوار غنجاوبوا على لي كيسيون. كيل سون لي بيرسوناج دو ديالوغ؟ لي بيرسوناج ديجا شفناه هنايا، لي بيرسوناج هما الشخصيات. دابا غادي نسميوهم. اشنو سمياتهم؟ يلا شوفوا واش عقلنا. دونك شنو سميت هاد البنيه؟ امينه، اي علي، اي سميت هاد السيد هذا لونكل احمد، يعني العم احمد لو طيور الخياط. كوفي لونكل لونكل دامين، هو في الحقيقه امينه، لانه امينه بنيه، غير يمكن هنا غير غلط. كوفي لونكل دامين يعني شنو تيدير عمها، شنو الخدمه ديالو؟ سي ان طيور. تري بيان، سي ان طيور. شنو تيدير زعما؟ كيقطع هادي كيصوب هادي. ام-تيل سون ميتيي؟ يعني هاد السيد هذا هل يحب عمله؟ سيت لا ريبليك دو ديالوغ كي لو مونتر. في الحوار الا عقلتوا في الحوار اش من مقطع اللي كيبين لينا انه راه فعلا يحب عمله. سيت 3 instruments utilisés par le tailleur. هنا غادي نذكروا ثلاثه من هاد لي زوبجي هادو، ثلاثه د الحويجات من هادو اللي كيستعملهم لو تايور، يعني كيستعملهم الخياط. بحال ديما نتوما كديروا محاوله ديالكم كتجاوبوا، وانا دابا غندير معكم لا كوريكسيون. فوالا السؤال الاول ديال لي بيرسوناج. دونك لي بيرسوناج سون امينه، علي، لونكل احمد. هادو هما الشخصيات ديال لو ديالوغ. السؤال الثاني دونك كيف يعني اشنو تيدير هاد العم احمد لونكل احمد؟ لونكل احمد اي طيور، خياط. طيور هو الخياط. الكو دي فيتمون يخيط الملابس. شنو كيدير بالضبط؟ كيخيط الملابس. لا ترويزيام كيسيون يعني السؤال الثالث، وي الام سون ميتيي. هنا فاش قالوا لنا هنايا هل يحب عمله؟ قلنا وي يحب، وي الام سون ترافاي. في لا ريبليك هذه هي اللي كتبين لينا، هذه الا كنتو غتكتبوا لو ديالوغ هذه هي اللي غادي ديروا في الجواب. وي الام بيان سون ترافاي، سي ان بون طايور. هذا هو المقطع في الحوار اللي كيبين لنا انه يحب عمله. دونك غتكتبوها من بعد هذه الا ما كنتوش غتكتبوا، الا كنتو غتحفظوا لي ريبونس وغتعاودوهم في الدار وتراجعوهم مع والديكم، راه هذاك هو المقطع ديال الجواب ديال السؤال الثالث. دونك نمشيو للسؤال الاخير اللي هو هذا. سيت 3 instruments utilisés par le tailleur، يعني نقولوا ثلاثه ديال لي زوبجي كيستعملهم وديجا ذكرناهم. ان متر روبون، دي سيزو،
دي بانجل، بانجل خاصها اس، اللي دار دي يدير اس. ان متر غيبون يعني هو داك الشريط. بغيتي نرجع بكم باش تختاروا اللي بغيتو نتوما. هنايا هذا المقطع هذا فيه جميع المعدات ياك. نتوما اختاروا ثلاثه. شوف تبارك الله، كاين دي سيزو المقص، ان متر غيبون من هذا المترو هذا، دي فيل يعني الخيوطه، دي بانجل، دي زيغوي، ان فار باسي، وكاينه حتى هذه لا ماشين كودغ. المهم هادو كلهم ادوات كيستعملهم الخياط. فين كاينه لا ماشين كودغ؟ ها هي لا ماشين كودغ. ها هي ماشين كودغ، هي هاد الماكينه ديال الخياطه. صافي. غير باش الا كنتو الا باش تعاودوا لا فيديو الا بغيتو تنقلوا كلشي بمره واحده، وانتم تختاروا دوك الساعتين لي زوبجي اللي بغيتيهم. دونك فوالا، كان هذا هو الاخر تاع لا فيديو. ان شاء الله نتلاقاو باش نشوفوا الصفحه المواليه ديال هنايا اللي هي الصفحه 114 ديال لو تايور دو مون فرير. دونك نقول لكم au revoir، ونتلاقاو ان شاء الله في نوتر séance. Au revoir.